السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الجزء الثاني من درس مبدأ القصور le principe d'inertie. Donc في la partie 2 غادي نشوفوا le centre de masse et le barycentre وغادي نشوفوا هاد لي ريلاسيون غادي نحاولوا نديمونطريو على هاد لي ريلاسيون. Donc premièrement on a le centre de masse. Donc le centre de masse d'un système matériel est le barycentre de tous les points matériels formant ce système. Donc فاش غادي نهضروا على السنتر د ماس يعني مركز الكتله ديال واحد المجموعه معينه فهي لو باغيسنتر. شنو الباغيسنتر؟ هو المرجح، يعني مرجح جميع النقط الماديه المكونه لهذه المجموعه، وهذا الشيء غادي نشوفوه مزيان في لا بارتي الثانيه. Considérons un ensemble des points ponctuels GI de masse MI. Leur centre de masse non TC est défini par la relation. Donc la relation هي اللي كتعطيني le centre de masse. Donc هنا غادي نحاولوا نفيريفيو هاد لا ريلاسيون هي اللي كتشوفوها عندي هنا سي بون هي هادي. دونك هنا ملي غادي نجيبوها غادي نشوفوها هنا بعدا في الاول لان هنا واحد لو كور ماتيريال. دونك هاد لو كور هذا شنو غادي نديرو؟ غادي نحاولوا نقسموه سي بون، غادي نقسموه الاجزاء اللي هي صغيره بزاف دي بارتيكول إليمونتير اللي هما هاد النقط اللي كتشوفوا من هاد الكويرات الصغار. دونك هنا اشنو عندي هنا؟ عندي واحد الجسم اللي فرقته المجموعه ديال الاجسام ولا النقاط ماديه. دونك هنا عندي سي هو لو باغيسنتر. ما معنى لو باغيسنتر؟ هو المرجح. كيفاش المرجح؟ دابا الا خديتي مثلا هنا واحد لوكو ياك، دونك تتكون واحد لو بوين وحده يعني المرجح اللي يمكن لي انني نوضع فيها مثلا صبعي ولقى اون ايكيليبر في توازن بحال واخد الدفتر وكتبقى كتقلب على واحد النقطه فين غادي يبقى داك الدفتر واقف فوق الصبع ديالك بلا ما يطيح لا اليمين لا اليسار. اشنو كيعني هادشي؟ كيعني ان الكتل اللي كاينين في اليمين هما نفسهم الكتل اللي كاينين في اليسار، اللي كاينين القدام هما اللي كاينين اللور. سي بون. دونك اشنو هو داك؟ سي لو باغي سونتر ديال داك لو كور. دونك هذا هو لو باغي سونتر. دونك باش نتاكدوا دونك غادي نشوفوا مثلا عندنا هنا واحد لو سيستيم صغير صابون تيتكون من 7 ديال لي بول صغار اولا لي بوين ماتيريال. دونك الا مشينا هنا غادي نلقاو لو ميم سيستيم صافي. دونك هذا لو سيستيم تا هو الا جينا هنا غادي نلقاو لو ميم سيستيم. دونك اي واحد خديناه هنا غادي نلقاو لو سيستيم ديالو. هذا مثلا هو دونك هذا لو جروب او لو جروب الاخر. دونك هنا هذا هو لو باغي سونتر، يعني هاد لا ماس اللي كاينه في هاد لا بارتي اللي كاينه هنا اللي كاينه هنا اللي كاينه هنا اللي كاينه الفوق اللي كاينه لتحت اللي كاينه في اليسار اللي كاينه في اليمين. دونك هذا غادي نسميوه لو باغي سونتر. دونك انا غادي ناخذ غير هاد السيستيم الصغير ها هو غنكبرو هنا. عندي هنا لو باغي سونتر. دونك عندي واحد السيستيم صغير. دونك هنا عندي 6 بوين بونكتويل صافي. دونك هنا A1 A2 A3 A4 A5 A7 A6. دونك هنا اشنو غادي نطبق لا ريلاسيون ديالي. دونك اشنو كتقول لي هاد لا ريلاسيون؟ كتقول لي لا سوم دو MI فوا CAI. دونك برومييرمون هذا فيكتور CAI يعني CA1 CA2 CA3 CA4 CA5 CA6. دونك بالنسبه لهاد لو كور اللي عندنا هنا فيه واحد لانفينيتي ديال لي بوين بونكتويل، واحد العدد اللي هو كبير. دونك هنا غادي نبقى نمشي من ايكال 1 حتى الان. مثلا شنو هي هادي؟ شنو هي M1 CA1 هي بلس M2 CA2 هي بلس M3 CA3 بلس M4 CA4 حتى الان. دونك خصني نبقى نحسب كاع هاد لي بوين بونكتويل حتى لاش حتى الان. دونك هذا بيان سور فيه بزاف ديال لي بوين بونكتويل صعيب. دونك هنا غادي نجيو لهنا وغادي نطبقوا هاد لا ريلاسيون. دونك هي لا سوم من اي ايكال 1 شحال عندي ديال لي بوين بونكتويل؟ عندي 6 حتى 6 سي بون دو ام اي سي ا. شنو كتعني هذه؟ يعني ام 1 سي ا 1 بلس ام 2 سي ا 2 بلس ام 3 سي ا 3 جوسكا ام 6 تلا للفوق سي بون. تلا النومبر اللي تكون عندنا الفوق اللي هو ام 6 سي ا 6 سي بون. دونك هما كاملين. دونك غادي نشوفوا شنو غادي يعطينا. دونك هما هادو اللي عندي يعني لا سوم هي M1 CA1 M2 CA2. هذه هي اخر ريلاسيون حصلنا عليها. دونك انا غادي نجي هنا وغادي نمثل لي فيكتور CA1 CA2 CA3 CA4 CA5 و CA6. دونك يبانوا لي CA1 مع CA4 عندهم دو سونس اوبوزي منحيان متعاكسان.
حتى CA6 و CA3 عندهم حتى هما دو سونس اوبوزي. CA5 و CA2 عندهم دو سونس اوبوزي. كاع لي نوم دو سونس اوبوزي كنديرهم بلا ميم كولور. باغ اكزومبل CA1 CA4 CA2 CA5 و CA3 CA6. دونك هنا شنو عندي CA1 ايغال موان CA4 باينه CA1 ايغال موان CA4. هادي دوزنا للطرف الاخر اشنو غيعطيني لو سين موان غيولي بلس. دونك CA1 بلس CA4 ايغال 0. CA2 ايغال موان CA5 دونك CA2 plus CA5 égale 0, CA3 égale moins CA6, ailleurs, CA3 moins CA6. Et là, j'ai un nombre de sens opposés la même direction. Donc, CA3 plus CA6 égale 0. بالنسبة la masse ديال le corps A1, A2, A3, A4, A5, A6, ce sont des masses égaux. Donc, on a les mêmes masses. Ça fait. دونك اشنو غادي ندير هنا غنعمل بلا ماس. باغ اكزومبل عندي M1 CA1 و M4 CA4 راه M4 ايغال M1 دونك غنعمل بها هي M1. اش غتبقى ليا CA1 بلس CA4. هنا مثلا CA2 مع CA5 عندنا M5 و انا M2 غنعمل بهم علاش لان لي ميم ماس. اش غيبقى ليا CA2 بلس CA5. بقات ليا la dernière liée CA3 CA6 donc on عمل ب M3 la factorisation par M3 M6 لأن ils sont les mêmes masses غيبقى عندي CA3 plus CA6 donc هادو إلا شفناهم هما اللي كيعطوني 0 0 0 صافي. donc هاد لا سوم ديال هادشي كامل شنو يعطيني واحد لو فيكتور نول. دونك هادشي اللي شفنا قبيله. دونك ها حنا تاكدنا باللي الا كان سي هو لو سونتر دو ماس c'est-à-dire لو باغي سونتر ديال هاد لو سيستيم. دونك راه بيان سور راه غيكون ام اي فوا سي ا شحال كيساوي 0. سي بون. دونك هاد لا ريلاسيون اللي كتقول لي الا كان عندي سي لو باغي سونتر ديال واحد لو سيستيم دونك راه لا سوم ديال ام اي فوا سي ا ايكال 0 راه بينا دابا. Donc maintenant la relation barycentrique. Donc اشنو هي لا relation barycentrique؟ مثلا عندنا واحد بزاف ديال لي كور بزاف ديال الاجسام ياك مرتبطين فيما ما باردون. دونك اشنو غادي نديرو غادي نشوفوا لو سونتر دو ماس ديال هاد الاجسام كاملين. سافون مثلا عندي جوج دو كور ولا 3 ولا 5 ولا 6 دونك كنشوفوا لو سونتر دو ماس ديالهم كاملين باش بهاد لا ريلاسيون. هاد لا ريلاسيون دابا غنشوفوا فيها جوج ديال الحويجات. برومييرمون غادي نبينو منين جات ابارتير ديال داكشي اللي شفنا من قبل. ثاني حاجه غادي نديرو ليها لابليكاسيون غنشوفوا التطبيق ديالها في بزاف ديال الامثله. فهموا. دونك اللي كيهمكم نتوما بزاف هو كيفاش تطبقها لان لي كيسيون اللي كيكونوا في لي كونترول يعني كيطلبوا منك انك تطبق هاد لا ريلاسيون وتلقى لينا لو سونتر دو ماس ديال واحد لو سيستيم كيتكون سو كومبوز بار بليزيور كور. سي بون. مي مزيان انك تعرف منين جات باش تكون خدام بواحد لا ريلاسيون ما تكون عارفها منين جات ما تكونش غير حافظ. Donc le centre de masse G d'un système composé de corps solides homogènes SI, de centre de masse GI et de masse MI est donné par la relation. Donc أول حاجة عندنا واحد لو سيستيم اللي كيتكون من بزاف ديال الأجسام مركب كيتكون من بزاف ديال الأجسام اللي لو سونتر دو ماس ديالها يعني مركز الكتل ديالها اللي هو GI et de masse MI الكتلة ديالها MI. هنا بهاد لا ريلاسيون اللي هي او جي هي لا سوم دو اي ايغال 1 جوسكا ان فوا ام اي او جي على لا سوم من اي ايغال 1 حتى الان ديال ام اي او بوين كيلكونك فيكس دون لاسباس. دونك واحد لو بوين كيلكونك. دونك هادشي بيان سور دابا ما غادي تفهموش هادشي اللي غادي نحاولوا نشوفوا منين جبنا هاد لا ريلاسيون ابخي غنشوفوا لابليكاسيون ديالها. سي بون. Donc l'application, donc أول حاجة déterminer la relation suivante يعني جيب لي هاد la relation ولا وريني منين جات. donc أول حاجة عندي هي هاد la relation الأولى اللي بيناها قبل. هنا داك لو سيستيم اللي فيه 6
point ponctuel. Donc on a M1 CA1 plus M2 CA2 plus M3 CA3 jusqu'à M6 CA6 égale vecteur nul. هذه راه بيناها صافي. دونك اشنو غادي نديرو هنا؟ غادي نديرو لا ريلاسيون دو شارل، يعني غادي ندخل واحد او tel que O c'est un point quelconque. Donc واحد لو بوين quelconque اللي حنا ماشي ما عندهاش شي شرط معين، خصها غير تكون فيكس سواء دون ليسباس. دونك هنا غادي نجي لهنا غندخل او هنا غتعطيني سي او بلس او ا لا ريلاسيون دو شارل. سي او بلس او ا 2 سي او بلس او ا 3 هذا غتولي عشان سي او بلس او ا 4 سي او بلس او ا 5 سي او بلس او ا 6 اش غتعطينا واحد لو فيكتور نول. اشنو غادي ندير انا هنا هادشي؟ دونك هي ان سي او 1 غادي نشر. دونك اشنو غنجمع؟ هاد السي او فين ما عندي السي او غادي نجمعها صافي، وغندير بلس وغندير ام 1 او ا 1 ام 2 او ا 2 ام 3 او ا 3 ام 4 او ا 4 ام 5 او ا 5 ام 6 او ا 6. هاي هما اللي عندنا. هادشي كامل شنو كيساوي زيرو صافي. دونك انا اشنو غادي ندير؟ غادي نجيب كاع هادو اللي فيهم سي او سي او سي او سي او غادي نديهم لوطر كوتي. دونك اشنو غادي ندير؟ ها هما كاملين كاع اللي فيهم سي او جبتهم لوطر كوتي ودرت هنا لو موان. كان هنا زيرو فاش جبتهم لهنا غيولي هذا موان. طبقين فاش جيهم الطرف الاخر غيتغير ليا لو سين. دونك هنا اشنو بقى عندي؟ بقى عندي ام 1 او ا 1 ام 2 او ا 2 ام 3 او ا 3. دونك هادو بقاو كما هما ما عندناش فيهم مشكل. هادو حتى هما فيهم هاد لو موان راه بقاو حتى هما ما عندناش فيهم مشكل. اشنو عندي؟ هادو اللي درتهم هنا بالاحمر درت هنا راه درت واحد لو كادر بلو روج. دونك اشنو هذا اللي بغينا نكتبوه؟ ممكن لينا نكتبوه سو لا فورم سويفون. دونك لا سوم دو اي ايغال 1 يعني منين مزيانه حتى لاش حتى اي ايغال 6 دو ام اي او ا اي ام اي او ا اي ايغال هادشي اللي عندي هنا موان سي او. انا شنو غادي ندير؟ اون فا فاكتوريزي بار سي او. دونك شي بقى لي ام 1 ام 2 ام 3 ام 4 ام 5 ام 6. دونك موان سي او هي او سي موان سي او هي او سي. دونك هادو غيبقاو داخلين ليا لاش لا سوم دو ام اي اي ايغال 1 جوسكا 6 لان سي او راه ما دونك سي او راه درنا لا فاكتوريزاسيون بار سي او. دونك ما عندناش فيه مشكل. شكون اللي كيبقاو كيتغيروا هو ام 1 ام 2 ام 3 ام 4. دونك راه يمكن لي نكتبو سو لا فورم سويفون لا سوم يعني المجموع مناش من اي ايغال 1 جوسكا 6 ديال ام اي سي. دونك هنا او ا اي راه داخل في لا سوم او سي ما داخلاش في لا سوم. دونك كنلقى هاد لا ريلاسيون. هذا هو لو سيستيم ديالنا اللي شفنا قبيله. هي لا ريلاسيون الاخيره اللي حصلنا عليها. اشنو غادي نجي؟ غادي نعوض سي باش بجي و ا اي بجي اي. دونك هنا غتولي جي 1 جي 2 جي 3 جي 4 جي 5 جي 6. هاي فين. دونك هنا اشنو عوض ما نكتب هنا ا اي غنكتب جي وعوض ما نكتب هنا سي غنكتب جي صافي. دونك هاد لا ريلاسيون غتولي هي لا سوم دو اي ايغال 6 دو اي ايغال 1 جوسكا 6 دو ام اي او جي اي ايغال او جي فوالا سوم دو اي ايغال 1 جوسكا 6 ام اي سي بون. دونك هذه هي لا ريلاسيون باريسونتريك هي اللي هضرنا عليها قبيله. دونك احنا دابا بينا منين جات. دابا غادي نشوفوا التطبيق ديال هاد لا ريلاسيون. عقلوا لها فيكم مزيان يعني كلكم حاولوا تكتبوها. دونك كتب